ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين মাশাআল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ আমরা সব শুরু করে দিলাম না ক্লাস শুরু হয়ে গেল আমাদের তো আমি এখন কিছু কথা